بونجور لا فامي سي تك ترافل. السلام عليكم الزوج في الاول. اليوم حنهضر لكم على لا بروسيدور كونفيسيونس. حنعطيكم دي زاستوس تري امبورطون باش توبتيميزيو لي شونس ديالكم باش تجيبوا لادميسيون. En même temps حنسيرفولي حنعطيكم à peu près les étapes pour les novices للعباد اللي عمرهم لا داروا لا بروسيدور باش يكون على بالهم à peu près واش هما لي زيتاب اللي راهم رايحين يدوزوا منهم. الحاجه الاولى لازم تجوز لو تي سي اف لو تيست دو فرونسي. Que ce soit le TCF DAP les bacheliers ou les rames première année fac ou là le TCF SO les rames deuxième année universitaire. ومن بعد une fois عندك le TCF تفتح un compte تفتح un compte في la plateforme Campus France تعمر كاع les coordonnées ديالك le cursus ديالك تخير les formations اللي يولموك على حسب le cursus ودير لي لات موتيفاسيون اي تو سا وتفاليدي البروفيل ديالك وتحكم رونديفو باش ديبوزي les originaux ديالك كومبيتونس باش يفيريفيوهم. اون فوا يفاليديو لك الدوسيي تحكم رونديفو باش دوز ان اونتروتيان. اون فوا دوز لونتروتيان تما تسنى لي ريبونس دي زونيفرسيتي. جي ان بتي بو سورفول باش نروح للحوايج تري امبورطون. حاجه النقطه الاولى اللي حاب نهضر عليها هي واش شفت انا بوبري في لي زيتوديون 90% تاع لي زيتوديون يونطانيو يونتاميو لي بروسيدور ديالهم d'une manière nonchalante. C'est-à-dire même de ما يعطيوش من وقتهم لا بروسيدور ما ينفيستيوش روحهم في لا بروسيدور. كيفاش؟ بون حاجه الاولى في التي سي اف جي رماركي بلي لا بلوبار ما يبريباريوش روحهم في التي سي اف قبل ما يجوزوا التي سي اف. كاين دو كاتيجوري تاع عباد. كاين اللي يقول لك جي ان بون نيفو ما نسحقش نبريباري سي دي كيستيون فوالا سي ريان. كاين يقول لك جي با ان بون نيفو في الفرونسي سا سير ريان اونطريني نجيب بي 2 ولا بي 1 سا سير ريان. سي فو. علاش سي فو؟ دوك نعطيكم اون اسيس عشان توبتيميزيو السكور ديالكم في التي سي اف. حاجه تري امبورطونت لازم تفاميلياريزيو مع لو تي سي اف. علاش؟ لو تيست هو مقسوم en 3 parties. عندك compréhension orale, structure de la langue et compréhension écrite. compréhension orale ما تقدرش تربح وقت فيها تما تسمع دي ديسكوسيون وتريبوندي. ما تقدرش تجيري الوقت تاعك. وشنو في structure de la langue سي دي يعطيك سي دي كيستيون ولا سي دي تكست وين كاين دي فيد باش تكونجوغي و اكسيتيرا. سي structure de la langue. تما اللي تقدر تربح وقت. كاين دي كيستيون فاسيل كاين اللي على بالو بلا ريبونس بصح يعاود يقرا 2 3 فوا باش زعما يساسيور دو لا ريبونس ويضيع وقت. هذه ستركتور دو لا لونغ اللي لازم تربح لو بلوس دو طون. او ميم طون تانيك كومبريهنسيون ايكريت يبداو لك بار دي بتي تكست. سي دي بتي تكست تقراهم وتريبوندي واش فهمت في هذاك لو تكست. فهذوك لي بتي تكست كاين اللي على بالو بلا ريبونس الي سيور بصح يعاود يقرا بوغ ايت انكور بلوس سيور. هذه هي ليرور. علاش؟ لي 10 ديرنيير كيستيون سي دي غران تكست. ومن بعد في هذوك لي تكست اذا تلحق لي 10 ديرنيير كيستيون يبقاو لك غير 5 مينوت 10 مينوت تولي تسيرفولي هذوك لي تكست تولي تدوز عليهم رابيدمون تولي ما تقراهمش ميم با. ومن بعد لي 10 ديرنيير كيستيون يروحوا لك هكا. دونك اوليو تجيب سي 2 مالغاك تعرف تجيب سي 2 تجيب سي 1. علاش لي 10 ديرنيير كيستيون ما tu les tu survoles. واللي يجيب سي 1 يجيب بي 2 واللي يجيب بي 2 لازم يجيب بي 1 باسكو علاش il n'a pas eu le temps il n'a pas gagné du temps في لي كيستيون ولازم يربح الوقت. هذه في التي سي اف. في l'entretien تاعنا لا بلوبار ما يوجدوش روحهم في l'entretien. يقول لك نعرف نهضر. l'entretien c'est pas le fait de savoir parler français, c'est pas le fait de savoir communiquer ماشي هاد bon c'est important mais l'instructeur هذاك il peut vous piéger surtout كي زعما كي تخير اون فورماسيون خارجه شويه من الدومين ديالك ومن بعد يقدر يتقسيك على خيرت هذه ومن بعد تبدا بعد tu n'es pas sûr de toi تولي تمد دي ريبونس ابروكسيماتيف ثم يعطيك اون موفيز ابريسياسيون. ولا ما على باليش انايا راك L3 دوموندي L1 ولا دوموندي L2 بدات سبيسياليتي يقول لك علاش كيف ما تقدرش ما تقنعوش ثم يعطيك اون ابريسياسيون موفيز. ولازم تعرف بعبسه les universités, les chargés de formation, qui يروح يعطيك لادميسيون يدخلوا لا بواط باستيل. لا حنا واش نشوفوا في لا بواط باستيل واش يشوفوا هما الانترفاس سي با باغي. هما يشوفوا يشوفوا لي كومونتير تاع الانستركتور اكسيتيرا. ثم هذه لا ريبونس على العباد اللي يقول لك
كاين بزاف يقولوا لي كان عندي ان بون كورسوس ما عجبش لادميسيون وصاحبي عنده غير دي 11 وجاب لادميسيون كيفاش ولات هذه زهر. نو، لي بروسيدور سي دي ديتاي، لا بروسيدور سي دي ديتاي، سي دي ديتاي اللي يخلوك دير روحك في موقف وين عندك بلوس دو شونس تجيب لادميسيون. كيفاش تقدر واحد نتايا ما عندكش ان بون كورسوس و دومونديت لي زونيفرسيتي اللي والموك لي فورماسيون اللي والموك في لونتروتيان عندك اون بون ابريسياسيون وديبوزيت مع الاولين، هذو كاع اللي يخلوك توبتيميزي لي شونس ديالك. ثاني اللي يقول لك باغ اكزومبل واش هي لونيفرسيتي واش لا فورماسيون اللي عندك بلوس دو شونس، ديجا هذه سي فو. علاش؟ كيفاش هما كيفاش يقبلوا لادميسيون؟ سي بارابور او نومبر دو كانديدا اللي يبوستيليو. ايماجينون نعطيكم ان اكزومبل تو سامبل. Imaginons l'université, bon, je vais donner Montpellier formation gestion. Imaginons يبوستيليو ليها 10 personnes هذا العام، وهذوك لي 10 personnes كاع عندهم ان بون كورسوس وهما عندهم ان كوتا يقبلوا 11 personnes، اوتوماتيكمون حيقبلوهم كاع. ولا هذوك عندهم لي 10 personnes كيف عندهم ان بون كورسوس وهما عندهم ان كوتا دو 5 personnes، حيدوا 5 personnes malgré que les 5 autres personnes اللي ما حيشدوهم عندهم ان بون كورسوس. دو لا ميم مانيير تقدر نتايا بوستولي ا اون فورماسيون وين اللي بوستولو معاك كيف انت عندك ان كورسوس موين، هذوك ان كورسوس انكور بلو موين تحت في كوتا وين حيقبلوا بزاف واللي ديبوزاو بزاف. دونك انت عندك ان كورسوس موين واللي ديبوزاو معاك كيف كيما انت، وانت عندك اون بون ابريسياسيون في لونتروتيان هما لا يدوك انت. دونك سي با اون سيونس اكزاكت، ما تقدرش تو بريفوا باللي تال يونيفرسيتي حيدومونديو لها طون وهي الكوتا تاعها طون واللي دومونداو كاع عندهم ان بون كورسوس ولا ان موفي كورسوس. دونك سي امبوسيبل ابري. داير كي طيح اون اني وين تال يونيفرسيتي قبلت بزاف، علاش؟ بالك هذاك الوقت هذاك لا بيريود عندهم ان كوتا كبير، لازم يعمروا بوكو بلوس دو بون في اليونيفرسيتي ديالهم، عندهم ان غران كوتا واللي ديبوزاو عادي الدوسي تاعهم موين ويقبلوا. ولاني دابخي يقول لك اسمع مونبوليي راهم يقبلوا وكاع يديبوزيو مونبوليي، وبعد مونبوليي تولي تقبل دي سونتين دو دوسيي تولي تتريي تولي دير غير هذوك اللي عندهم ان بون كورسوس وعندهم اون بون ابريسياسيون. دونك هذه لا ريبونس العباد يقولوا لي شكون يتقبل كثار شكون ما يتقبلش. ليسونسيال demander l'université la formation اللي توالمك. لازم faut respecter les exigences de chaque formation. لازم تقرا، لازم انا لي كانديدا اللي ندير لهم لا بروسيدور نقول لهم ديجا حاجه الاولى على لو فيتي تانفيستير، نقول لهم ندير لك لا بروسيدور با سوسي نتبعك وندير لك لا بروسيدور، مي ا كوتي دو سا لازم تسقسي، لازم تحوس، لازم تشوف ان ترافاي كومان، لازم او موان شاك سيمين تعيط لي كيفاش وراك لاحق وانا لاحقين. بيان سور ماشي تعيط لي كل ديسبيليت تهبلني نو، مي شاك سيمين او موان تعيط تسقسي. هذه هي. كاين دي زيتيديون اللي يخلوا الدوسي ديال كاع حوايج، هي لا فو سانفيستير في الدوسي تاعك. بون انا دو فاسون جو لي زابيل مي فوالا فو سانفيستير في الدوسي تاعك. واش تانيت حاجه تري امبورطون، هذا لو بوين لو بلوز امبورطون. une fois دوز لونتروتيان وخيرنا سي بون خيرنا لي فورماسيون تو سا، ديجا لو سيرفيس هذا ما كنتش ندير كالك زاني، ما كنتش ندير نبروبوزي السيرفيس هذا، وليت نبروبوزي السيرفيس هذا. علاش؟ le service c'est quoi? C'est le fait de contacter les chargés de formation des universités qu'on choisit afin de optimiser les chances, donner beaucoup plus de visibilité et le dossier à le candidat. وقتها بديت ندير هذا لو سيرفيس. نعطي اون بتيت انيكدوت، حاجه صرات لي مع واحد ان دي كانديدا يا 2 ans. هاد لو كانديدا دار لا بروسيدور، درنا له لا بروسيدور تو سا، و لونيفرسيتي عطاو له ان ريفو. enfin l'université ما عطاتوش ان ريفو تاع اكسبتاوه، وشوف لا بوات باستيل سي كتبوا له ريفوزي. دونك هو ما على بالوش، دونك بور لوي سي بون بور نو سي بون ريفوزي. ومن بعد l'université le chargé de formation voyant que هو عنده un bon cursus بعثوا له في ليميل قالوا له veuillez valider votre choix parce que là pour le chargé de formation هو عطى له accepter، هو ليه راك مقبول تما لو chargé de formation pour lui l'étudiant على بالو بلي راه مقبول، هو l'étudiant راه يشوف refusé في لا بوات باستيل. دونك
il y a un problème technique. Ok, bon. Eh. Donc, عطاو له un délai قالوا له c'était le juillet, mois de juillet, قالوا له avant le 30 faut valider. ومن بعد لحق le 30 le chargé de formation حنا مازال هادو كاع لي زيميل ما شفناهمش فوالا ما شفناش هذا لا بواط ايميل اللي كان يستخدم هذاك لو كونديدا ما شفناهاش باسكو هو عطى لي غير لي كوردوني باستيل ولا بواط ميل ما كانش يستخدمها وهذاك الوقت ما كناش نكونتاكتيو لي شارجي دو فورماسيون باغ ايميل ومن بعد بعثوا ان ايميل شارجي دو فورماسيون بعث ان ايميل veuillez valider votre choix avant le 30 juillet حنا ما شفناش هذا لحق le 30 juillet ما فاليداش لو شارجي دو فورماسيون لو شارجي دو فورماسيون كي شاف بلي ما فاليداش دخل لا بواط باستيل شاف بلي سيد ما كاش اكسبتي هذاك ما كاش اكسبتي ريفوزي دونك qu'est-ce qu'il a fait le chargé de formation il a envoyé un email تاني قال كتب في الايميل vous avez reçu à tort un refus de la part de Confucius vous avez reçu un tort on va les appeler pour corriger ça c'était un jeudi et je pense qu'il les a appelés vendredi ما كاش samedi دخلنا تاني نشوفوا لي اوف يونيفرسيتي اللي اذا قبلوا لا لقينا هذاك ريفوزي سي ترانسفورمي اون اكسبتي تما اللي حنا شفنا لا بواط ايميل وشفنا هادو كاع لي ميساج تما لو شارجي دو فورماسيون لو كان سيتي با انتريسي لو دوسي تاع هاد لو كونديدا وما يروحش يفيريفي في لا بواط باستيل تاعو بلي كومبيس فرونس ils ont fait une erreur le pire c'est que le candidat à la fin كي قبلوه هذاك لو شارجي دو فورماسيون تالمون ضيع وقت هذاك لو كونديدا il a aidé باش يجيب une chambre creuse هو qui a appelé le creuse c'était fou c'était حاجه fou et il a eu son visa d'ailleurs اللي يجيني البيرو نوريلو لي زيميل هادو كاع نوريلو الفيزا اي تو سا يا با سوسي تما اللي يقول لك ماشي صح تو سا يجي البيرو يا با سوسي نوريو لي زيميل يا با بروبليم دونك ما هذاك الوقت وليت جو كونتاكت لي شارجي دو فورماسيون باسكو علاش لازم تعرفوا عارف سي تري امبورطون l'université elle a un quota de candidats à traiter ما تقدرش j'ai pas l'information de combien elle peut traiter mais عندها un quota بصح كومبيس فرونسي ليميت با لي كوتا اذا كاين كاع لي كونديدا تاع الجزائر لي بوستيلي يخلوهم يبوستيلي هما ليسونسيال يدخلوا دراهم بصح اكوتي تاع لونيفرسيتي كي تقول لهم بعثوا لي غير 100 وهما اكوتي قبلوا 200 دوسي ديبوزاو 200 دوسي كومبيس فرونس الفلتر ما تبعتش هذوك لي 200 لونيفرسيتي ما قالتلاش بعثي لي 200 بعث 100 تولي الجير زعما انت كي تخير في لونيفرسيتي 4 تبعت لهم 3 تعطيك ان روفي اوتوماتيك هذه اوفيسيال mais le fait est de envoyer au chargé de formation déjà de une même si le campus France بعثت le dossier ديالك le dossier ديالك يكون عنده beaucoup plus de visibilité aux autres هذه حاجه الاولى واذا ما بعثتش le fait est d'envoyer un email يقول لك ما لحقناش الدوسي تما tu agis en conséquence هذه très important تما لي كونديدا هاد السيرفيس من هذاك النهار وليت دي فوا سا مارش دي فوا كي تبعت ان ايميل شارجي فورماسيون يقول لك وي سولوي لا il est intéressé tout ça voilà donc c'est le fait de s'investir في la procédure ديالك ماشي ديرو تي سي اف هكا كبار كونتروسيان هكا كبار شحال من واحد وقبلوه وثمان ومن بعد ندير اون فيديو سبيسيالمون على لا دوموند دو فيزا هذا العام كاين بزاف جاوني تاع لا دوزيام دوموند كيسقسيهم واش داروا في لي كارون داروا غير دي بيتيز كاين اللي يدير غلط في كوتي هيبرجمون ما يديرش الباي دو لوكاسيون كاين في بريزون شارج يدير مع لي كارون تو تي نابورت كوا ثانيت ما تسمعوش تو سكي سو دي سور لي جروب اوكي دي فوا يعطوك دي بون انفورماسيون دي فوا الناس تهضر برك وتعطي دي فوز دانفورماسيون دي انفورماسيون ابروكسيماتيف ومن بعد اون انفورماسيون يعطيها واحد ومن بعد يسمعها واحد اخر ومن بعد يشرحها ومن بعد تولي شغل اون ريغل جينيرال تولي الناس كاع سمعت في الجروب قالوا دونك لانفورماسيون قبل ما تريسيفي كي تريسيفيها لازم تطريتيها قبل لازم تقسي وتقسي مليح هذه ثاني بور لي كونديدا اللي نديرهم لا بروسيدور كونفيس فرونس فوالا ومن بعد ندير لكم اون فيديو سبيسيال تاع لي كونديدا اللي راهم في الدومين دو لا سونتي ميديسين فارماسي اكسيتيرا على لا نوفيل بروسيدور تاع
تاع لاباس اكسيتيرا. فوالا من بعد ندير لكم فيديو تاني تاع على لي زيكول، على دوموند d'admission ولا دوموند فيزا على لي زيكول. على بالي بلي بلان دو جون كي سون انتريسي بار سا. نعطي لهم دي انفورماسيون على واش تبدل لي تو سا. فوالا n'hésitez pas à nous contacter sur la page Facebook تاعنا و Instagram ديالنا. ابونيو بيان سور، ابونيو باش تجيكم لي فيديو جداد، ابونيو وديروا جيم هكا. Merci et à la prochaine ou goodbye.